مر علي انواع من دهن العود كاوياي، نكهات غير، روايح غير. وانا في تايلاند قعدت اختار وانقي الافضل بس علشان اجيب الشيء المميز بالفعل، وهذا هو الاكثر استمرارية، الاكثر فوحان. تحطه من هني تقول حق زبونك انت جربه بنفسك وشوف، راح يطول معاه حيل، راح يطول معاه وايد، شيء راح يبهره وشيء يجمل على الاخر، شيء جدا ممتاز. وفوق كل هذا الاسعار اللي مقدمها اسعار مبسطة وسهلة جدا، حتى بالنسبة حق الشحن دول الخليج شيء يعني انت راح حقيقة راح ترتاح على الاخر، كلها يومين بالكثير الا واصل لك الشحن، شيء شغل عدل. جماعة الخير لازم نعرف هذه السالفة عدل. آخر العروض هذا الموسم، آخر العروض يعتبر آخر كوياي راح أعرضه بهذه الأسعار. بعدها ترجع تكلمني تقول لي أنا أبي أشتري منك 20 تولة، نفس العرض اللي أنت حاطه من قبل، أبي 20 تولة، ما راح يكون نفس السعر اللي أنا مقدمه حاليا، لا يمكن أبدا. فإذا أنت تلحق أنت الكسبان، ما تلحق أبدا أبدا مهما تناقشني لا يمكن ترجع هذه الأسعار أبدا.